السلام عليكم، اهلا وسهلا. ما عمري ما طلبت من حتى شي واحد، ورجعوا الفيديوهات ديالي كاملين، باش نقول شي واحد partager هذا الفيديو، لحقاش انا كنامن بحاجه، عندي هدف وعندي رسالة من مور هذا الشيء، ولا ما عنديش هدف مادي. اليوم غنطلبكم باش تبارطاجيو هذا الفيديو، الله يرحم الوالدين، لحقاش هذه رسالة اتوجه بها الى جلاله الملك. سؤالي دابا، عندي سؤال وكنظن هذا السؤال عند المواطنين كاملين. فينا هما الاحزاب السياسية؟ فينا هما الاحزاب السياسية؟ فينا هي ديك الهيلاله وديك الروينه وديك الحيحه اللي كنشوفوا في الانتخابات، وبنادم الكاميونات والسيمارموكات والبيانات؟ فينا هما هاد الاحزاب السياسية؟ فين مشيتو؟ ولا بيان ولا قافله ولا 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 ولا. شنا ملك بلاد، ملك البلاد والشعب ديالو والاطر ديالو. شنا العسكر ديال المغرب تبارك الله، شنا الوقاية المدنية تبارك الله، شنا القوات المساعدة تبارك الله، شنا الدرك الملكي، شنا القوات المساعده، شنا الاطباء، شفنا اطر ديال وزارة الصحه، شفنا اطر ديال وزارة التعليم. ها هما بداو تبارك الله كيخدموا وكيديروا يعني مدارس ميدانية. الاحزاب السياسية ما كاينش. فندائي الى جلاله الملك، سيدي مولاي، الفلوس وهذيك الاموال التي تصرف في اخر الشهر لكل البرلمانيين خاصها توقف حالا وتمشي للصندوق ديال التكافل والتضامن مع ضحايا الزلزال الى غاية نهاية الولاية. على اي اساس هاد البرلمانيين غادي ياخذوا هاد الفلوس هذه؟ على اي اساس؟ فهذه هي رسالتي. وكذلك في نفس الان جزء من هذه الاموال اذا كان ممكنا تمشي لهاد الناس اللي شفناهم في الميدان، وقاية مدنيه، تمشاو في اطار des primes، في اطار تحفيزات، لانهم يستاهلوا. الوقاية المدنية والامن الوطني والدرك الملكي والقوات المساعدة والجيش المغربي العظيم. فغادي نقول لكم شكرا لجميع الاخوان والاخوات، وهذا الفيديو الله يرحم لكم الوالدين، عرقت بغيتو يوصل، يعني طلب مني الوحيد، وما عمركم ما تشوفوني غنعاود نقول لكم بارطاجيو، لان هذا الفيديو ديال الاحزاب السياسية خاصو يوصل. واش عباد الله دولة ما فيهاش احزاب؟ علاش كيمثلونا؟ اش كيديروا تمايا؟ بخليونا منا الملك ديالنا، خليو الشعب والملك. والله المغرب تيقلع، والله المغرب تمنا 50 ولا 10 سنين ملكا وشعبا يكون في صفوف الدول المتقدمة. شكرا اخوان ديالي.